شرعوني ومشوا وعزوا علي الماي، نوبة انطفي ونوبة شكي، تايه بنص الدرب، نوبة انطفي ونوبة شكي، تايه بنص الدرب، تايه واخذني الهوى، لا رايحي ولا جاي، يقولون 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 غني بفرح، يقولون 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 غني بفرح. رمضان يلا يصير حركة، لان الناس صايمه ما تقدر تطلع، صايمه يعني اللي صايم ما يقدر يطلع، يسوق ورا العيد هيجي عن ما يطلعون. شوق وصبر خلصن سنين العمر، يقولون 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 غني بفرح، يقولون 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 غني بفرح. احرق خطوطي العتب او انثر هواي الريح، او انسى محاكي العيش يا ابو. سوق ماكو، رواتب ماكو، العالم تعبانة، نفسية العالم تعبانة، كهرباء ماكو، مي ماكو، ومو مثل العام مو قبل العام. هاي هاي الحركة هاي بضاعتنا. احكي لك الصراحة ما نطلع، احنا كنا بالسنة نسوق على عيال 3 مرات 4، هذا مسواق واحد صار له 6 اشهر، والعالم تعبانة ما عندها لا راتب اكو، لا معين اكو، كل شيء ماكو. هاي عمال ما شاء الله قاعد، عمي تعال في شغل، تعال هنا، تعال يمي احكي، والله العظيم يعني رمضان احنا نقول خير الحمد لله والشكر، عايشين ناكل اللقمة، بس السوق تعبان صدنا، كهرباء ماكو. كنت انا اشوفك قمر او هلال من بعيد، ولما وصلتك شفتك حزنك بيوم.